بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ارزقني فهم أمثال القرآن الكريم. اللهم ارزقني نور بصيرة القرآن الكريم. اللهم ارزقني بركة وقت القرآن الكريم. اللهم ارزقني صدق لهجة القرآن الكريم. اللهم ارزقني رقة قلب القرآن الكريم. اللهم ارزقني هيبة ووقار القرآن الكريم. اللهم ارزقني فوز ونجاة القرآن الكريم. اللهم ارزقني ميراث وعلوم القرآن الكريم. اللهم ارزقني طهر وزكاة القرآن الكريم. اللهم ارزقني حكمة ورشد القرآن الكريم. اللهم ارزقني فرح وبشرى القرآن الكريم. اللهم ارزقني مدد وقوة القرآن الكريم. اللهم ارزقني سمو وأمان القرآن الكريم. اللهم ارزقني نفحات وأسرار القرآن الكريم. اللهم ارزقني تمكين ونصر القرآن الكريم. اللهم ارزقني فهم آيات القرآن الكريم. اللهم ارزقني حفظ حروف القرآن الكريم. اللهم ارزقني العمل بأحكام القرآن الكريم. اللهم ارزقني شفاعة صاحب القرآن الكريم. اللهم ارزقني تدبر معاني القرآن الكريم. اللهم ارزقني تدبر معاني القرآن الكريم. اللهم ارزقني إخلاص تلاوة القرآن الكريم. اللهم ارزقني صحبة أهل القرآن الكريم. اللهم ارزقني ثبات القلب بالقرآن الكريم. اللهم ارزقني علم وأسرار القرآن الكريم. اللهم ارزقني أدب وأخلاق القرآن الكريم. اللهم ارزقني بركة ونور القرآن الكريم. اللهم ارزقني بركة ونور القرآن الكريم. اللهم ارزقني هداية ورحمة القرآن الكريم. اللهم ارزقني شفاء وسكينة القرآن الكريم. اللهم ارزقني فضل وجمال القرآن الكريم. اللهم ارزقني توفيق ختم القرآن الكريم. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا حق أرنا الحق حقا. اللهم يا هادي اهدنا صراط المستقيم. اللهم يا عليم علمنا ما ينفعنا. اللهم يا حكيم آتنا الحكمة والرشد. اللهم يا مجير أجرنا من خزي الدنيا.
اللهم يا قوي ثبت أقدامنا عند الشدائد. اللهم يا ولي تولنا برحمتك وفضلك. اللهم يا صمد اجعل حاجتنا إليك وحدك. اللهم يا ملك اجعل آخر كلامنا التوحيد. اللهم يا شافي اشف ما في الصدور. اللهم يا بارئ برئ أجسادنا من العلل. اللهم يا معافي عافنا من كل سقم خفي. اللهم يا قوي قو أبداننا على الأوجاع. اللهم يا نور أخرجنا من ظلمات المرض. اللهم يا طاهر طهر أمعاءنا من السموم. اللهم يا مطمئن أنزل السكينة على قلوبنا. اللهم يا حفيظ احفظ جوارحنا من الأذى. اللهم يا ملك أملكنا صحة وعافيتنا. اللهم يا لطيف الطف بنا في أوجاعنا. اللهم يا قدوس نق أبداننا من الأسقام. اللهم يا ناصر انصرنا على أنفسنا. اللهم يا رافع ارفع قدرنا في العالمين. اللهم يا هادي اهدنا لأحسن الأعمال. اللهم يا قيوم أقم حياتنا على طاعتك. اللهم يا وهاب هب لنا فهم النبيين. اللهم يا سميع اسمع نداءنا وخفي دعائنا. اللهم يا بصير أبصرنا بعيوب أنفسنا. اللهم يا كريم جملنا بحسن الأخلاق. اللهم يا منان تمم علينا نعمتك. اللهم يا قادر اجعل لنا مقعد صدق. اللهم يا هادي اهد قلوبنا للرشاد. اللهم يا ودود ازرع ودك في نفوسنا. اللهم يا مؤنس آنس وحشتنا وغربتنا. اللهم يا وكيل تول أمورنا كلها. اللهم يا رقيب احرسنا بعينك التي لا تنام. اللهم يا سلام سلمنا من كل سوء. اللهم يا مقيت قت أرواحنا بذكرك. اللهم يا باقي أدم علينا نعمة الرضا. اللهم يا حليم اللهم يا حليم لا تعاجلنا بذنوبنا. اللهم يا ذا الجلال هب لنا عزا وثباتا. اللهم يا رزاق ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا. اللهم يا فتاح افتح لنا خزائن رحمتك وفضلك. اللهم يا وهاب هب لنا خيرا كثيرا بلا عد. اللهم يا غني أغننا بحلالك عن حرامك دائما. اللهم يا باسط
ابسط لنا الرزق وبارك في أعمالنا. اللهم يا خالق اخلق لنا فرص الخير في دربنا. اللهم يا بارئ بارك لنا فيما أعطيتنا من النعم. اللهم يا واسع أوسع علينا من فضلك العظيم. اللهم يا مصور جمل حياتنا بما يرضيك عنا. اللهم يا حميد لك الشكر على وافر العطايا. اللهم يا لطيف سخر لنا الأسباب برحمتك الواسعة. اللهم يا كريم صب علينا الخير صبا هنيئا. اللهم يا بر أبر قلوبنا بطاعتك في كل حين. اللهم يا قيوم أصلح لنا شأننا كله يا الله. اللهم يا رب بارك لنا في رزقنا وأهلنا. اللهم يا ودود اجعل رزقنا سببا لمحبتك دوما. اللهم يا رحمن يا رحيم ارحم ضعفنا كله. اللهم يا عفو يا غفور اغفر لنا ذنوبنا. اللهم يا رزاق يا فتاح ارزقنا رزقا واسعا. اللهم يا حي يا قيوم أصلح لنا شأننا. اللهم يا عليم يا حكيم زدنا علما ونورا. اللهم يا سميع يا بصير استجب لنا دعاءنا. اللهم يا قوي يا عزيز انصر عبادك المؤمنين. اللهم يا لطيف يا خبير الطف بنا في القضاء. اللهم يا وهاب يا كريم أعطنا من خيرك. اللهم يا حفيظ يا مقيت احفظنا من كل شر. اللهم يا مجيب يا قريب تقبل منا هذا الدعاء. اللهم يا قدوس يا سلام طهر قلوبنا من الفتن. اللهم يا بارئ يا مصور أحسن خلقنا وخلقنا جميعا. اللهم يا تواب يا رؤوف تب علينا وارحمنا جميعا. اللهم يا مولاي يا نصير أنت ولينا في الدنيا. اللهم يا شاهد يا رقيب احفظنا من كل سوء. اللهم يا واحد يا أحد ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا رحمن يا رحيم ارحم ضعفنا كله. اللهم يا عليم علمنا ما ينفعنا في الدارين. اللهم يا حكيم امنحنا حكمة تهدي بها خطانا. اللهم يا خبير اخبر قلوبنا بأنوار اليقين والهدى. اللهم يا بصير أبصر قلوبنا بعيوبنا لنصلحها أبدا. اللهم يا هادي اللهم يا هادي اهدنا للعلم النافع والعمل الصالح. اللهم يا مهيمن نور اللهم يا مهيمن نور عقولنا بفهم آياتك القدسية. اللهم يا شهيد
اجعلنا ممن يشهد بالحق دوما. اللهم يا فاطر فطر عقولنا على التدبر والفهم. اللهم يا قيوم أحيي عقولنا بنور الإيمان الصادق. اللهم يا واحد اجعل هدفنا نيل رضاك الأعلى. اللهم يا لطيف فقهنا في الدين برحمتك الواسعة. اللهم يا كريم جمل عقولنا بالحياء والخلق الحسن. اللهم يا حميد اجعل علمنا حجة لنا لا علينا. اللهم يا رقيب أعنا على خدمة علمك العظيم. اللهم يا قريب قربنا إلى مجالس العلم والهدى. اللهم يا ملك علمنا الحكمة وألحقنا بالصالحين جميعا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ارزقني فهم أمثال القرآن الكريم. اللهم ارزقني نور بصيرة القرآن الكريم. اللهم ارزقني بركة وقت القرآن الكريم. اللهم ارزقني صدق لهجة القرآن الكريم. اللهم ارزقني رقة قلب القرآن الكريم. اللهم ارزقني هيبة ووقار القرآن الكريم. اللهم ارزقني فوز ونجاة القرآن الكريم. اللهم ارزقني ميراث وعلوم القرآن الكريم. اللهم ارزقني طهر وزكاة القرآن الكريم. اللهم ارزقني حكمة ورشد القرآن الكريم. اللهم ارزقني فرح وبشرى القرآن الكريم. اللهم ارزقني مدد وقوة القرآن الكريم. اللهم ارزقني سمو وأمان القرآن الكريم. اللهم ارزقني نفحات وأسرار القرآن الكريم. اللهم ارزقني تمكين ونصر القرآن الكريم. اللهم ارزقني فهم آيات القرآن الكريم. اللهم ارزقني حفظ حروف القرآن الكريم. اللهم ارزقني العمل بأحكام القرآن الكريم. اللهم ارزقني شفاعة صاحب القرآن الكريم. اللهم ارزقني تدبر معاني القرآن الكريم. اللهم ارزقني تدبر معاني القرآن الكريم. اللهم ارزقني إخلاص تلاوة القرآن الكريم. اللهم ارزقني صحبة أهل القرآن الكريم. اللهم ارزقني ثبات القلب بالقرآن الكريم. اللهم ارزقني علم وأسرار القرآن الكريم. اللهم ارزقني أدب وأخلاق القرآن الكريم. اللهم ارزقني بركة ونور القرآن الكريم. اللهم ارزقني بركة ونور القرآن الكريم. اللهم ارزقني هداية ورحمة القرآن الكريم.
اللهم ارزقني شفاء وسكينة القرآن الكريم. اللهم ارزقني فضل وجمال القرآن الكريم. اللهم ارزقني توفيق ختم القرآن الكريم. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا حق أرنا الحق حقا. اللهم يا هادي اهدنا صراط المستقيم. اللهم يا عليم علمنا ما ينفعنا. اللهم يا حكيم آتنا الحكمة والرشد. اللهم يا مجير أجرنا من خزي الدنيا. اللهم يا قوي ثبت أقدامنا عند الشدائد. اللهم يا ولي تولنا برحمتك وفضلك. اللهم يا صمد اجعل حاجتنا إليك وحدك. اللهم يا ملك اجعل آخر كلامنا التوحيد. اللهم يا شافي اشف ما في الصدور. اللهم يا بارئ برئ أجسادنا من العلل. اللهم يا معافي عافنا من كل سقم خفي. اللهم يا قوي قو أبداننا على الأوجاع. اللهم يا نور أخرجنا من ظلمات المرض. اللهم يا طاهر طهر أمعاءنا من السموم. اللهم يا مطمئن أنزل السكينة على قلوبنا. اللهم يا حفيظ احفظ جوارحنا من الأذى. اللهم يا ملك أملكنا صحة وعافيتنا. اللهم يا لطيف الطف بنا في أوجاعنا. اللهم يا قدوس نق أبداننا من الأسقام. اللهم يا ناصر انصرنا على أنفسنا. اللهم يا رافع ارفع قدرنا في العالمين. اللهم يا هادي اهدنا لأحسن الأعمال. اللهم يا قيوم أقم حياتنا على طاعتك. اللهم يا وهاب هب لنا فهم النبيين. اللهم يا سميع اسمع نداءنا وخفي دعائنا. اللهم يا بصير أبصرنا بعيوب أنفسنا. اللهم يا كريم جملنا بحسن الأخلاق. اللهم يا منان تمم علينا نعمتك. اللهم يا قادر اجعل لنا مقعد صدق. اللهم يا هادي اهد قلوبنا للرشاد. اللهم يا ودود ازرع ودك في نفوسنا. اللهم يا مؤنس آنس وحشتنا وغربتنا. اللهم يا وكيل تول أمورنا كلها. اللهم يا رقيب احرسنا بعينك التي لا تنام. اللهم يا
يا سلام سلمنا من كل سوء. اللهم يا مقيت قت أرواحنا بذكرك. اللهم يا باقي أدم علينا نعمة الرضا. اللهم يا حليم، اللهم يا حليم لا تعاجلنا بذنوبنا. اللهم يا ذا الجلال هب لنا عزا وثباتا. اللهم يا رزاق ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا. اللهم يا فتاح افتح لنا خزائن رحمتك وفضلك. اللهم يا وهاب هب لنا خيرا كثيرا بلا عد. اللهم يا غني أغننا بحلالك عن حرامك دائما. اللهم يا باسط ابسط لنا الرزق وبارك في أعمالنا. اللهم يا خالق اخلق لنا فرص الخير في دربنا. اللهم يا بارئ بارك لنا فيما أعطيتنا من النعم. اللهم يا واسع أوسع علينا من فضلك العظيم. اللهم يا مصور جمل حياتنا بما يرضيك عنا. اللهم يا حميد لك الشكر على وافر العطايا. اللهم يا لطيف سخر لنا الأسباب برحمتك الواسعة. اللهم يا كريم صب علينا الخير صبا هنيئا. اللهم يا بر أبر قلوبنا بطاعتك في كل حين. اللهم يا قيوم أصلح لنا شأننا كله يا الله. اللهم يا رب بارك لنا في رزقنا وأهلنا. اللهم يا ودود اجعل رزقنا سببا لمحبتك دوما. اللهم يا رحمن يا رحيم ارحم ضعفنا كله. اللهم يا عفو يا غفور اغفر لنا ذنوبنا. اللهم يا رزاق يا فتاح ارزقنا رزقا واسعا. اللهم يا حي يا قيوم أصلح لنا شأننا. اللهم يا عليم يا حكيم زدنا علما ونورا. اللهم يا سميع يا بصير استجب لنا دعاءنا. اللهم يا قوي يا عزيز انصر عبادك المؤمنين. اللهم يا لطيف يا خبير الطف بنا في القضاء. اللهم يا وهاب يا كريم أعطنا من خيرك. اللهم يا حفيظ يا مقيت احفظنا من كل شر. اللهم يا مجيب يا قريب تقبل منا هذا الدعاء. اللهم يا قدوس يا سلام طهر قلوبنا من الفتن. اللهم يا بارئ يا مصور أحسن خلقنا وخلقنا جميعا. اللهم يا تواب يا رؤوف تب علينا وارحمنا جميعا. اللهم يا مولاي يا نصير أنت ولينا في الدنيا. اللهم يا شاهد يا رقيب احفظنا من كل سوء. اللهم يا واحد يا أحد ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا رحمن يا رحيم
ارحم ضعفنا كله. اللهم يا عليم علمنا ما ينفعنا في الدارين. اللهم يا حكيم امنحنا حكمة تهدي بها خطانا. اللهم يا خبير اخبر قلوبنا بأنوار اليقين والهدى. اللهم يا بصير أبصر قلوبنا بعيوبنا لنصلحها أبدا. اللهم يا هادي اللهم يا هادي اهدنا للعلم النافع والعمل الصالح. اللهم يا مهيمن نور اللهم يا مهيمن نور عقولنا بفهم آياتك القدسية. اللهم يا شهيد اجعلنا ممن يشهد بالحق دوما. اللهم يا فاطر فطر عقولنا على التدبر والفهم. اللهم يا قيوم احيي عقولنا بنور الإيمان الصادق. اللهم يا واحد اجعل هدفنا نيل رضاك الأعلى. اللهم يا لطيف فقهنا في الدين برحمتك الواسعة. اللهم يا كريم جمل عقولنا بالحياء والخلق الحسن. اللهم يا حميد اجعل علمنا حجة لنا لا علينا. اللهم يا رقيب أعنا على خدمة علمك العظيم. اللهم يا قريب قربنا إلى مجالس العلم والهدى. اللهم يا ملك علمنا الحكمة وألحقنا بالصالحين جميعا.